الواقع الشهداء دولت كان لابد ان الكنيسة تتحلى بيهم، لان هم اقوى دليل على قوة الوصية وصحة المسيحية. لان مسيحيتنا لم تنتشر لا بسيف ولا برمح ولا بغزو ولا الى اخره، ولكن انتشرت بدم الشهداء، كما يقول القديس اغناطيوس ان دماء الشهداء كانت بزار الكنيسة. وكان يختفي في قلب الشهيد طاقة ضخمة جدا من الحب للمسيح في داخل القلب، حتى ان القديس اغناطيوس في استشهاده قالوا له هندفع رشوة للولاة عشان يطلعوك براءة. قال لهم ليه تعملوا كده؟ تحرموني ليه من ان انا اعبر عن حبي للمسيح؟ ده هو مات من اجلي، ليه تحرموني على ان انا اموت من اجله انا كمان؟ تعرفهم ده مش بس هعترف بالايمان قصاد الوالي، ولكن اكثر من ذلك. اذا حاولت الوحوش اللي هيقدموني ليها عشان تفترسني ما تفترسنيش، فانا هحاول اغيظ الوحوش ديت واهيجها عشان خاطر تاكلني وتحطم عظامي وتجعلني زي الدقيق ده القمح لما ينطحن، لكي اكون انا حنطة الباري. ايه الدافع اللي بيدفعهم لهذا الا محبتهم لله، هذه المحبة الغير المحدودة.